Très bien. Alors, غادي نديرو variation de stock. نديرو علاش نديرو variation de stock. Variation de stock c'est la classe 6 وحنا البالانس يكون عندنا par ordre de plan comptable. ماتيغ بروميير نديرو ماتير بروميير هي الاولانيه. ما كاين ماتير بروميير ستوك انيسيال ولا ستوك فينال؟ ماتيغ بروميير ماتير بروميير كاين واش ديال ستوك انيسيال ولا ستوك فينال في لا بالانس ابري انفونتير. هنا دونك ماشي ماتير بروميير، ما تكونش عندنا ماتير بروميير. وي تكون عندنا ماتير بروميير، مي تكون عندنا يكون عندنا ماتير بروميير وشنو اخر؟ variation de stock de matières premières لا ولا نمشيو Au produit fini. في لا بالانس Produit يكون عندنا داكشي fini. بار اوردر. تري بيان، يكون عندي برودوي فيني وماتير بروميير. الاول قال ماتير، تكون عندنا ماتير بروميير ويكون عندي برودوي فيني. Fini. وشنو اخر؟ variation de stock de matières Produit premières. fini. Matière première. ما عنديش ماتير بروميير، عندي هذه البرودوي فيني. داكور، ماتير بروميير ما عنديش. داكور، ما حسبتهاش، خصك تحسبها انت، تحسبيها انت. ماشي كنحيدو اشهر ماتير بروميير كنديروها ماتير بروميير. لا صافي تنديرو غير هادشي حيت ابخي انفونتير. دابا حنا هنايا تندير ها نيكستري، بغيت فيه غير لي زيليمون اللي نستعملهم انايا. باغ اكزومبل باش نقول لك ان نيكستري دو لا بالانس ناخذ فيه غير باغ اكزومبل ابخي انفونتير ناخذ فيه باغي تحتاج انا باغي غير نشوف لو ستوك انيسيال لو ستوك فينا. ما بغيتش شي الاخر كامل، ديما ندير به. ما نقولكش انا صاوب، كون قلت لك كون بغيتهم كامل كون قلت لك صاوب لي اكستري دو سي بي سي. كيف كتكون انت عاطينا لي زيليمون وحنا خصنا نديرو غير لي فالور ولا كنديرو غير كلشي؟ لا تتصاوب انت، هذا تتصاوبوا نتوما. انا راه عاطيكم ديجا، عاطيكم بحالو انايا، راه انا نبارطاجي معكم دابا ها هو. ولكن باش كنعرفوا شنو خصنا نكتبوا في لا بالونس، يعني كنكتبوا نفس لي زيليمون اللي كانوا عندنا في الاول. انا نعطيك انا ها اللي بغيت انايا، بغيت ديروا لي هذا. انا نبارطاجي معكم باش تبقاو نتوما، باش تكون عندكم الرؤيه واضحه. هذا عقلوا عليه مزيان. شوفوا تتشوفوا خصنا ستوك و فارياسيون دو ستوك. صافي. خاصني انا ستوك وخاصني لا فارياسيون دو ستوك. دونك الا كانت عندي ماتير بروميير، ماتير فورنيتور ولا برودوي فيني، وتقدر كان عندي هادو مع بعضياتهم. صافي سيتو هما اللي خاصني، ما بغيتش شي حاجه اخرى. لا فارياسيون دو ستوك ديال مارشانديز ولا ماتير فورنيتور ولا باغ اكزومبل ديال برودوي فيني. الا كانوا خصني نكتبهم. صافي هادو الشيء الاخر باش نقول لك صاوبي ان اكستري دو لا بالونس ابري انفونتير. هادشي اللي خاصك ديري. يعني صافي ما كنديرو لا لي دوك نو لي نو اف ار ار ما بغيتهمش هادوك. نو داكوغ، غتصاوب لي انت غير هادو سيتو. ان اكستري، ما قلت لك صاوب لي البالونس كامل، قلت لك ان اكستري. صافي نو هذا هو عقلوا على هذا. هذا هو انا، هذا هو لوبجيكتيف ديالي، هو انكم تصاوبوا لي غير هذا الاكستري. هذا هو الشيء الاخر، فهمتي؟ راه ساهل باش تعرف دير لي بان هنايا تيكون عندي سولد ديبيتور راه عباره على ستوك فينال، ولا فارياسيون دو ستوك. الا كانت سولد ديبيتور خصني نحطها هنا، الا كانت سولد كريديتور لا خصني نحطها هنايا. داكوغ صافي واضح. ثلاثه ديال لي زيليمون كاينين لحد الان. الشيء الاخر الكماله ديالو بالنسبه اللي عنده علاقه بالبروفيزيون نشوفوه ان شاء الله في ابري، يعني ملي ندخلوا لي بروفيزيون. سي بون. دونك الا جينا هنايا نحاول نرسموا هنا النيت كاع باش يكون عندكم انتم راه عندكم لي فالور ياك. دونك هنا سولد ديبيتور، هنا سولد كريديتور. اش يكون عندي انايا دابا هنايا؟ يكون عندي هنايا حيت عندي ستوك فينال، تكون عندي ماتيير بروميير تبعها برودوي فيني. شنو تبعها؟ فارياسيون دو ستوك de matière première, variation de stock de produit fini. داكوغ. بالنسبه لينا حنايا هذه حاسبينها عندنا فين تكون؟ هذه تكون هنايا وهذه هنا. ولكن الفارياسيون دو ستوك دو ماتيير بريمير ما حسبهاش، مي فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني خرجت لي شنو هي؟ سول ديبيتور. دونك تكون هنا. ولكن فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بريمير انا ما قلتلكش حسبها. لا شنو اللي عطيتكم انا؟ بلاتي اسمح لي. On a déjà Variation de stock de matière première. لا بلاتي باش نشوف انا، حيت ما بقيتش عاقل على ليكزارسيس. فين هو ليكزارسيس عندي؟ شنو عندنا هنايا؟
عندنا achat de matière première, variation de stock de matière première هو اللي حسبناه. Donc produit fini اللي ما حسبناش. Oui. D'accord? Donc produit fini اللي ما حسبناش. Donc produit fini اللي ما حسبناش. Donc automatiquement هنا produit fini اللي ما حسبناش. Donc matière première اللي حسبنا حنايا. Donc غتكون عندي هذه هنا. solde débiteur. Donc produit fini بغيتو تحسبوه. D'accord? غتشوفوا produit fini شنو يخرج لكم. produit fini كيكون فين نحطوه normalement. Créditeur. شوف ماتير بروميير و برودوي فيني نديرو لي سولد فينال ديالهم. ماشي لو سولد، لو ستوك فينال انا نكتبوهم كاع حنايا باش نهنيوكم. الوغ عطيني باغ اكزومبل هنايا لو مونطون ديال مال هذا supprimer tous les entrées manuscrites. صافي سيبريمي كلشي. مشكلة صافي نرجع للاخر. نرجعو ديالنا. D'accord. Alors هنايا matière première ou variation de stock de produits finis. Alors هنا شحال يكون عندي شحال المونطون اللي يكون عندي يكون عندي لو مونطون ديال matière première 1 million. Donc غتكون عندي هنايا 1 million 037 ياك 500. Oui. Très bien. وهنايا donnez les chiffres. 1 million. 1 036 000. 1 million. ماشي 360 000. 360 360 000. D'accord. بصح هادو باش ما تجيناش من دايره. هنايا produit fini. هنا variation de stock. Variation de stock. D'accord. Variation de stock de matière première اللي هي شحال عندي هي خرجنا 412500 ياك. وتبقى لي دابا غتبقى لي variation de stock de شحال de produit fini. Produit fini c'est la classe 7. Donc la classe 7 toujours غتكون عندك la solde créditeur. يعني il va figurer بس علاش ما خديناش الفارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير اللي في الطابلو؟ لا وهذيك avant inventaire. داكور. هذيك avant inventaire. حنا خصنا ديال après inventaire. الوغ هنايا الا جيت كون عطيتكم انا هاد لا بالونس هذا بحال هكا وجيت قلت لك باغ اكزومبل شنو هي لا سينيفيكاسيون ديال هذا سي كوا؟ C'est la variation de stock de matières premières la signification, après inventaire. La signification. déstockage. Il s'agit d'un déstockage. هكاك. بس حاسبينها ديجا. حسبناها حنا قبل حسبناها قبل. وي. الفارياسيون دو برودوي فين حاسبينها حسبناها فين حسبناها وحطيناها هنايا. شنو هو الفارياسيون دو برودوي فيني؟ دونك كنت قلت لكم باغ اكزومبل ديروا لي بحال هكا كنت غادي تجي وتحسب لي فارياسيون دو برودوي فيني. لا فارياسيون ديال برودوي فيني شنو هي؟ فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني شنو هي؟ شنو هي؟ هي ستوك فينال مو ستوك انيسيال نتاع برودوي فيني برودوي مو فيني. ستوك انيسيال. داكور. ونحسبوها رابيدمون لا بغيتو نحسبوها. دونك ايغال ا كومبيان؟ شحال تتساوي؟ سولد انيسيال هو الاول عندنا في الطابلو. هو الاولاني هو اللي في الطابلو. ستوك فينال هو اللي عندنا لتحت. دونك ستوك فينال شحال؟ عطوني لي شيفر الله يخليكم. سولد فينال ستوك فينال égal à 100 000. ها ايغال ا كومبيان؟ 100 000. حسبتيه؟ Oui. 100 000 نشوف واش 100 000 فين هي برودوي فيني. 100 000 صافي سهله جاي بحساب جات 100 000. داكور. دونك غتجينا 100 000 فين نكتبوها؟ خصنا نكتبوها هنا. داكور. حيت c'est des produits c'est la classe 7. La classe 7 toujours tu prends le solde et créditeur. Il augmente donc le crédit. D'accord. حيت figure هذه في la balance. Figure في CPC.
La بغيتو ندير لكم par exemple نديرو CPC نديرو c'est pas la peine. صافي؟ c'est bon؟ مزيان حتى لهنا مزيان واضح الامور كاين شي سؤال؟ Non, pas de question. لما كانش عندكم اسئله دونك on passe directement للسيري الثانيه اللي عطيتكم دابا عاد عطيتكم واحد السيري اخرى مي نمشيو نديرو ليزيكزارسيس لي زامورتيسمون فين هو ليكزارسيس ديال لي زامورتيسمون ها هو alors partage on partager هذا ouais. Alors هنايا غادي ندخل لكم لا بالونس افون انفونتير في ليكزارسيس مي سولمون فهمتي سي سامبل نعطيكم النص الفكره كامله تندخلوا ان شاء الله الكور وعاد نبداو عاوتاني من جديد شي حوايج اخرين جداد صافي. الوغ هنايا قبل ما نعطيكم انا بالونس avant inventaire ou là les données avant inventaire par exemple في 31/12/2016 par exemple donc هادو هما le solde débiteur شنو المعنى ديالو le solde débiteur normalement هذا خصكم تعرفوها راسكم le solde débiteur شنو المعنى ديالو c'est-à-dire ان هادو هما les valeurs d'origine les valeurs d'entrée donc هذا représente valeur d'entrée OK au solde créditeur نخليوه حتى لابري وي صافي هنايا درت لكم solde débiteur باش نخدموا سيتادير ان لي فالور دونطري هما هادو دونك شنو عندنا هنايا شنو هي لا تكنيك اللي عطيتكم انا المره اللي دازت قلت لكم منين نبغيو نخدموا عن اكزرسيس على ود ليزيكريتور كونطابل شنو هي اول حاجه خصنا نديروها نشوفوا لي زيموبيليتي با غراف لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا ياك قصتي بها تري بيان الوغ عندنا لي فري شنو هما هي c'est des immobilisations, frais de constitution. C'est des immobilisations. Gars, les frais, c'est des immobilisations en non-valeur. Exactement, en non-valeur. Tous les frais, c'est des immobilisations en non-valeur. D'accord? Alors, immobilisation en recherche et développement. Incorporel. D'accord? immobilisation là sur le plan comptable خذوا le plan comptable باش تشوفوا فيه كاينه لي فري كاع لي immobilisations en non valeur فيهم كاع لي frais préliminaires par exemple frais de constitution frais préalables au démarrage frais d'augmentation du capital frais sur opération de fusion scission ainsi de suite d'accord موراها كاينه charge à répartir sur plusieurs exercices فيها les frais d'acquisition des immobilisations les frais d'émission des emprunts la autre charge à répartir بالنسبه شنو سميتو les immobilisations incorporelles عندنا فيها immobilisation en recherche et développement هي اللي عطيتكم انايا فيها brevet marque droit et valeur assimilaire et valeur similaire alors le fonds commercial ما داخلش علاش le fonds commercial c'est des immobilisations non amortissables d'accord donc عندنا غير هاد الجوج هذا عندنا immobilisation en recherche et développement ولا عندنا brevet marque droit et valeur similaire donc بالنسبه لنا هنايا هذه هي c'est des immobilisations incorporelles, d'accord? Matériel de transport, c'est des immobilisations corporelles, d'accord? En non-valeur. Incorporelle. Monsieur, باش كنعرفوا انها immobilisation corporelle ولا incorporelle ولا non valeur. حيت عندنا في البلان كونطابل خصك تعرفيهم. في البلان كونطابل تعطيك انا ديريكتوم تعطيك لو كونت. Alors, فاش قلت لك انايا frais de constitution فين كاين frais de constitution داخله في les immobilisations en non valeur الا خديتي لو بلان كونطابل تلقاي immobilisation en non valeur تلقاي معاها 211 ديال frais préliminaires وتحت منها ديريكتومون تلقاي 2111 ديال frais de constitution دونك فين داخله frais de constitution داخله les immobilisations en non valeur les immobilités non valeur oui immobilisation monsieur oui باش كنعرفوا امورتيسابل ولا نو امورتيسابل انا عطيتكم لي كا كاملين ديال لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل في لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل كاينه عندنا وحده
les immobilisations incorporelles, هو le fonds commercial. Fonds commercial, c'est des immobilisations non amortissables. Ça, les conflits courts. D'accord? Les immobilisations financières. Non Les amortissables. immobilisations non amortissables. Les immobilisations financières non amortissables. Les immobilisations corporelles, qu'il y a un terrain. Le terrain, c'est des immobilisations non amortissables, sauf les terrains de gisement. يعني البوست ديال الفون كوميرسيال بوست تاعو terrain, mais terrain ماشي كاملين. غير D'accord? دو جيسم لا terrain de gisement هو اللي خاضع l'amortissement. Amorti. Terrain nu, terrain aménagé ou terrain bâti ou l'agencement et aménagement divers de terrain par exemple هادو كلهم c'est non amortissable. Le terrain de gisement شنو هما terrain de carrière ou terrain de sable اللي فيهم الحجار اللي فيه تنهزوا منهم الحجار اللي تنهزوا منهم الرمله ainsi de suite. Donc c'est des terrains اللي خاضعين l'amortissement chez provision. D'accord? حيت la valeur ديالهم baisse de façon définitive. OK? Ça fait, c'est bon? Oui. Très bien. Alors, on passe d'abord. Donc, علاش نديروا بحال هكا باغ اكزومبل خصنا نحددوا بعدا كانت لي زيموبليزاسيون اللي عندنا هما الاولانيين باش pour passer les écritures correctement. D'accord? Pour passer les écritures correctement. OK? Alors, هنا دابا ردوا بالكم معايا هنايا شي شويه. الوغ تنعطيكم باغ اكزومبل تنعطيكم حنايا معلومات انا نعطيكم غير شي 3 ايموبيليزاسيون ولا 4 ما نعطيكمش بزاف داكوغ باش يجيكم ساهل في الحساب سي نعطيكم بزاف ما غاديش تكملوا ما ياخذكمش الوقت. الوغ لي فري باغ اكزومبل تعطيكم هنايا لي فالور تعطيكم لي فالور دوريجين هنا ياك وتنجي هنا تندير لكم دي زانفورماسيون اكسترا كونطابل. هذه دي زانفورماسيون اكسترا كونطابل هي اللي فيها المعلومات اللي نخدموا بها. باغ اكزومبل تندوزو les frais de constitution ont été engagés. Regarde. بالنسبه لي فري regarde بالنسبه لي فري غادي نحيدهم لكم. علاش؟ حيت عباره على حاله خاصه. غنخليها نديرها معكم حتى شنو سميتو حتى افونسيو شويه في شنو سميتو في الكور. داكوغ. دونك لي فري انا نحيدهم كاملين باش ما نخربقكمش دابا يعني لا دخلت لكم في الشرح ديالهم عاد بحال ندير لكم الكور انا باغي ندير لكم لي زيكزيرسيس. سي بون داكوغ. Alors, نشوفوا par exemple les immobilisations en recherche et développement ont été enregistrées, d'accord, ont été enregistrées le 14/6/2014 et elles sont amorties sur 5 ans. Le matériel et outillage acquis le 18/8/2016 amorti sur 5 ans. Le matériel de transport acquis le 20/8/2011 est amorti sur combien ما درتش alors انا نحدد لكم دابا لا دات ديال نحدد لكم شحال لو طون. Une partie du matériel informatique acquis le 15/5/2015 pour 30 000 dirhams. Le reste, le 3/3/2016. هنايا نحيد لكم واحد نحيد لكم ديروا غير واحد ما درتوش معكم في الكور هنايا باقي هذه هي صعيبه عليكم شي شويه صافي. اوكي دونك ما عنديش ندير لو ماتيريال ديريكتومون لو ماتيريال انفورماتيك. درت لكم دي موديفيكاسيون تاخذوهم اون كونسيديراسيون داكور. alors là بغينا par exemple calculer les dotations aux amortissements pour les différentes immobilisations, calculer la VNA au 31/12/2016 de différentes immobilisations. D'accord? Donc, باش نحسبوا la VNA ضروري خصنا نكونوا نحسبوا le cumul amortissement ديالهم. OK? Le 31/16. Alors, là بغينا نحسبوا دابا les dotations. شكون هو le génie فيكم؟ La valeur d'entrée fois T fois N sur 1200. Sur 1200, très bien. Alors, هنايا أول حاجة كيف 2014 ياك خصني نشوف لا دات d'acquisition.
La durée de vie est 5 ans. Donc, Oui. 5 ans, c'est-à-dire qu'on a le taux égal à 20%. 20%. 20%. Ça fait tous les autres après. Égal à Oui. 20%. OK? Alors, là, Oui. بغينا نحسبوا بحنايا دابا la dotation. La dotation ديالو شحال؟ يعني التوتال ديال باش لا فالور كنعرفو دونتري. acquise au début de l'exercice ولا en cours. هنايا كيفاش السؤال؟ باش كنعرفو les mobilisations en général واش acquise au début de l'exercice ولا en cours. En cours de l'exercice. ايوا شوفي هنايا هذا باغ اكزومبل هذه هي فوقاش تشرات هذه في 2014 تشرات au début de l'exercice ولا au cours de l'exercice؟ Au cours de Au cours. l'exercice. شحال تشرات في شهر 6 هاد الموا 6. داكوغ ولكن حنايا دابا حنا ما خدامش في 2014 حنا اون ترافاي في 31 12 انا نسطر عليها بزرق في 31 12 2016 داكوغ لا دوري 5 ans. Oui. دونك حنايا غادي نحاولوا غادي on va s'intéresser seulement l'année 2016 ماشي شغلنا في شي الاخر داكوغ. الوغ Oui. بالنسبه لي انايا دابا حاليا من نبغي نخدم غادي نشوف باغ اكزومبل ندير بحال هكذا عندي هذه 2014 داكوغ وهذه 2015 وهذه 16. انا فين تحسب لي دوتاسيون تحسبهم في هذه لابارتي هذه هي داكوغ في 31 12 2016 داكوغ. الوغ انا Oui. نحسبهم في 2016 هي باقي ما كملش ماشي توتالمون امورتي دونك اوتوماتيكمون نحسبها سير 12 موا صافي. حيت 2014 ما ناخذش اون كونسيديراسيون. كون قلت لكم حسبوا لي لا دوتاسيون باغ اكزومبل في 2014 كنت تاخذوا اون كونسيديراسيون بانها راح تشرف شهر 6 Au cours de l'exercice. داكوغ. واش هادي الا كانت 5 سنين فايته 2016 كان صافي دونك تخدم 12. راني قلت لكم انا عطيتكم الريزومي المره اللي دازت داكوغ. فوقاش من تنبغي نحسب لا دوتاسيون شنو خصني ندير نعاود لكم ندير لكم ان غابيل. ملي نبغي نحسب انا لا دوتاسيون شنو خصني نرد البال؟ 3 د الحوايج. واش اكي au cours de l'exercice ou là totalement amorti ou là la session تباع. وهذه شنو هي كتعني totalement amorti. الله يا ربي الله يا ربي الله totalement amorti c'est-à-dire la date ديالو هنا فين؟ تتسالى في وسط 2016 c'est-à-dire la durée de vie ديالو تكون par exemple 4 ans ولا 5 ans ولا في وسط 2016 تتكمل عندي 5 ans دونك اوتوماتيكمون تيكون توتالمون امورتي. الوغ غترجعي لك الفيديو اللي صيفط لكم انايا وتحاولي تسمعي ليه مزيان اللي درتو لكم عطيتكم لو لين ديالو ما كاينش ما تلقايش واخا دير ريشيرش ما تلقايش في يوتيوب حيت درتو فورمات بريفي يعني الا ما كانش عندك لو لين ما تقرايهش داكوغ. دونك عندك لو لين وسيري تصنتي ليه مزيان فهمتي وتفهمي هادشي هذا صافي. الوغ ردوا بالكم دونك الا كانت عندي باغ اكزومبل انا هادو هما سيتادير كو ام ديفيرون دو 12 يعني ام تتكون مخالفه على 12 من غير هادو هما ام تساوي 12. الوغ هنايا ني توتالمون امورتي ني اكي او كور دو ليكزارسيس باغ في 2016 ني عندي لا سيسيون اللي غنشوفوها باغ لا سويت اوتوماتيكمون ام ايكال 12 صافي سالينا داكوغ. حيت ماشي غير حفظناها حنا راه فهمنا باغ اكزومبل علاش تنعرف شنو هي اكي او كور دو ليكزارسيس ثاني توتالمون امورتي تنعرف شنو هي لا سيسيون داكوغ. مي لا سيسيون بيان سور كيما قلت لكم خواتي باقي ما شفناش صافي سي بون. الوغ هنايا دابا بين 12 عرفنا بان ام ايكال 12 دونك غادي نجيو نحسبوا لا دوتاسيون. دونك لا دوتاسيون الاولانيه نقسم هذا على جوج دونك لا دوتاسيون ايكال ديال الاولى ايكال كوا La valeur d'entrée لا ديالو. دوتاسيون الاولى ايكال لا فالور دونتري بلا ما نكتب لا فورمول داكوغ. لا فالور دونتري شحال بس غنديرو التوتال ديالو كاملين ولا غادي ندير وحده اللي غادي نحتاجو؟
لا غير ديال الوحده اللي نحتاجو immobilisation recherche et développement هي دابا حنا خدام في ليزوسيون انكوربوريل داكور Oui, immobilisation en recherche développement يعني هي 200 000. هي 200,000 صافي غنمشي وحده بوحده ندير الاولى ها هي الاولى 200,000 200,000 fois le taux Fois 20. 20 fois Fois 12 12 sur 1200. sur 1200 صافي صلات على النبي داكور 40 000. égal à 40,000 صافي ما نزيدش عاد نبقى نتفلى جوج دوطاسيون الثانيه هي دوطاسيون ديال اش دوطاسيون ديال Matériel de transport. matériel de transport donc matériel de transport اوتوماتيكمون غادي نشوف هنايا فوقاش تشرى عندي الوغ انا نمسح هادو هما باش نكمل معكم شي لاخر داكور الوغ فوقاش تشرى عندي في 2016 دونك هادي روغارد شكون اللي سولني قبيله هو تشرى في 2016 دونك Au cours d'exercice هذه. au cours de l'exercice Oui, خصنا نكملوا بلي موا. اكزاكتومون دونك هنايا تشري عندي ندير بحال هكا تشري في 2016 فوقاش تشرى في شهر 8 سيتادير خدمت به انايا غير هاد لا بيريود دونك هذا هو 2000 هذا هو 2000 لاني 2016 دونك شحال خدمت به 8 7 8 5 mois. 11 12 5 mois c'est-à-dire m égale à 5 اوكي دونك غادي نجيو غادي ندير هنايا عاوتاني لا فالور دونطري هي 225,000 fois le taux 20% حيت 5 حيت 5 ans fois 20% fois 5 sur 1200 شحال جات égal à combien 18 750. 750 bravo عليكم d'accord alors غنمشي نيشان automatiquement نمشي للثالثه troisième d'accord donc تجيني matériel et outillage donc la dotation ديالها égale 500 000. hein 500 000. alors هنايا شحال la valeur d'entrée 500,000 هي Oui. exactement 500,000 Fois 20%. fois نديرو 5 ans d'accord بلاتي حدا صافي نديرو 5 ans d'accord نديرو Oui. 5 ans باش غادي يكون عندنا totalement amorti au cours de l'exercice 2016 5 ans صافي donc fois 20% fois على 1200 alors ركزوا معايا هنا بس كما قلتي fois 20% fois فوا غادا نحسبوها دابا شحال لا كنا نحسبوا دابا. داكوغ باش نعرفوا واش توتالمون امورتي كور دو ليزيسيس ولا لا الوغ هنا شوف شنو وي. عندنا حنايا الوغ عندنا 2016 1 2 3 4 5 الوغ ناخذ شي كولور واحد اخر شي دابا كنحسبوا دوتاسيون ديال الماتيريال 10 ديال الدقائق ترونسبور شنو هو وي كنحسبوا دابا بالماتيريال دو ترونسبور فين شنو سميتو ماتيريال انفورماتيك. لا ماتيريال اي اوتياج. باقا تشوفوا ليكزارسيس نتوما ماتيريال دابا تنحسبوا حنايا ديال دابا ماتيريال دابا تنحسبوا حنايا ديال ماتيريال دو ترونسبور ماتيريال اي اوتياج. لا ماتيريال اوتي ساليناه لا ماتيريال دو ترونسبور. مازال ما عرفت ما فهمتش ليكرون ولا لي كحل بلاتي الله يخليكم اللي خدامين فيه حنا دابا. تتشوفوا مزيان وي تتشوفوا ليكرون تتشوفوا كلشي طيب بيان انا وي. ليكرون ولا لي كحل الوغ انت خدام دابا حنا في ماتيريال دو ترونسبور ماتيريال اوتياج ساليناه هو هذا الوغ انا ندير لكم حداهم تحت باش ما يتلفوش لكم ندير حداهم لي شيفر باش ما يتلفوش لكم داكور هذا هو الاول هذا الثاني هذا الثالث هذا الرابع صافي اوكي الوغ دابا حنا دوزنا الاولاني الثاني دابا حنايا في الثالث هو ماتيريال دو ترونسبور الماتيريال دو ترونسبور اكي في 2011 الوغ بالنسبه لي هنايا هذا هنايا 11 ياك 12 13 14 15 16 انا هذا هو لاني دانفونتير ديالي هو 2016 ولكن انا غادي نشوف دابا هنا فوقاش تشرى هنايا في 2011 تشرى في لو موا 8 دونك خدمت به 5 موا ياك 5 موا وعندي هنايا 12
12, 12, 12. La Monsieur. durée est 5 ans, c'est-à-dire 4 ans. نعم. Oui. Oui. Ça c'est bon. ما كمل. كنسمعكش. تسمعونيش؟ نكمل دابا تسمعوني؟ كنسمعوا تسمعوني دابا؟ وي تري بيان. وي. تري بيان. الوغ هنايا ملي درت هنايا 4 ans. الوغ عندي هذا الماتريال هذا هو خدمت به 4 ans 4 ans et 5 mois ياك. دونك شحال بقات لي باش نكمل 5 ans؟ باش نكمل هاد 5 ans هذه هي 5 ans اللي عندي هنايا شحال بقات لي؟ بقات لي هي 7 mois. 7 mois. D'accord? C'est-à-dire غيكون امورتي فوقاش؟ يكون توتالمون امورتي هنايا يكون امورتي في هاد لا دات هذه هي في لو موا 7 Oui. 16. شنو غيكون لو ماتيريال؟ الماتيريال غادي يكون Totalement amorti. exactement totalement amorti. D'accord? صد ما فهمتش على 7 موا. ايوا 7 زائد 5 شحال؟ 7 ها هي ها الخمسة وها 7. 7 زائد 5 شحال؟ هي 12. واش فهمتيها ولا ما فهمتيهاش؟ باش يكمل لينا 12 شهر خصنا نكملو بسبعة. خصنا 7 شهور. ديجا كونسومينا حنايا في واحد العام كونسومينا 5 شهور. الوغ وفي 2012 في 2012 كانت عندي في 2012 12 شهر، في 2013 12 شهر، في 2014 12 شهر، وفي 2015 12 شهر. هي 4 سنين و5 شهور. الوغ لا ديوغي دو في ديالو كيما قلت لكم انايا هي شحال؟ هي 5 سنين. دونك باش نكمل انايا 5 سنين خاصني نزيد سولمون، خصو يزيد غير سولمون 7 شهور 2016. وانايا وي. ليكزارسيس اللي خدام فيه هو 2016. داكوغ ليكزارسيس عندي هو 2016. داكوغ 2016 هو لاني دانفونتير. الوغ في 2016 بويسكو لو ماتيريال اي توتالمون امورتي في 2016 كيما قلت لكم قبيلاتي، دونك ام تتكون مخالفه على 12 اوتوماتيكمون. غادي ندير ام شحال تتساوي هنايا 7 هي البلاصه اللي تكون فيها توتالمون امورتي. داكوغ دونك ملي غادي نحسب لا دوتاسيون شحال غتجينا تتساوي ايكال كومبيان؟ 58333.33. صافي عطيني بلا تعطيني لي فيرغول 58 1333 58000 58000 و333. صافي ندير 334. داكوغ وي. دونك يبقى لي دابايا ماتيريال انفورماتيك. صافي ماتيريال انفورماتيك عادي، حيت انا هنايا الماتيريال انفورماتيك درت لكم جوج، يعني فيه كاينه جوج الحالات بليزيور ايموبيليزاسيون ماشي غير واحد. ولكن هاد الحاله هادي باقي ما درتهاش معكم في لا كلاس، خاصها الكور خاصها الشرح، دونك سي با لا بين ندخلو في الديتاي. غندوزو امتحان دابا ما نخربقكمش. صافي مقيد تتقيدوا هادشي هذا تتقيدوا سي وي. بون. صافي نمسح نقدر نمسح وي. لي زوتر سي بون. Oui, monsieur. تري بيان. دونك حيت راه خصني نمشي باش ندير الوغ هنايا دابا اون باس 4. سي شحال من اكزرسيس غيكون عندنا تقريبا في الكونترول يكون عندكم سولون واحد الدرس ديال لي زامورتيسمون لي ستوك؟ 3 لي زيكزارسيس. داكوغ 3 اكزرسيس، واحد في لامورتيسمون وجوج في ستوك. داكوغ. لامورتيسمون سامبل بحال هكا وجوج ستوب بحال اللي درت لكم، ولا بحال هذا اللي عطفت لكم دابا بحال هكا. يكون شي شويه يعني يقدر يكون اكزرسيس طويل كاع كاريمون جامع هذا وجامع هكا جامع فيه كلشي. داكوغ ولا نقدر نكتب دوز اكزرسيس صغار فهمتي، وهذا هو يعني عادي دوزو بالزربه ان شاء الله، حيت ما درناش شي حاجه كثيره. داكشي اللي فيه الخدمه ما درناش بالنسبه للامورتيسمون. داكوغ وي. الوغ دابا يا نباس هنايا نصاوبو دابا شنو سميتو ثاني بور ماتيريال انفورماتيك. سهله ماتيريال انفورماتيك. دونك لا دوتاسيون هنايا ايغال بالنسبه للماتيريال انفورماتيك هي علاش ما عندناش لي زاني امورتي سور بالنسبه للماتيريال انفورماتيك؟ مسحتها قبيلاتي. شحال كانت امورتي سور 4 ans؟ ما عندناش حنايا اصلا مسيو. ما عندكمش كاع تما ما عندكمش في ليكزارسيس اللي صيفط لكم؟ لا ما عندناش.
صافي 1 ديروا sur 1. صافي كتبوا amorti sur ولا ديروا entre parenthèses غير entre parenthèses هكا durée de vie égale 5 ans entre parenthèses ماشي بالنسبة لا فالور دونتري غادي نخدمو اللي في الطابلو ولا ديك 30,000 شنو هو؟ ما سمعتكش. أستاذ الفالور دونتري غنخدمو بديك 30,000 اللي عندنا ولا اللي في الطابلو؟ هنايا قلت لكم قبيله درت موديفيكاسيون ليكزارسيس داكور فاش موديفيت حيت كانوا دو ماتيريال انفورماتيك كان واحد فيه 30,000 والاخر فيه 20,000 داكور وبجوجهم داكور داخل في ماتيريال انفورماتيك الوغ غتحسب الاول وتحسب الثاني وكل واحد عنده لا دات داكيزيسيون ديالو وعنده لي كاركتيرستيك ديالو الوغ باش ما نخربقكمش انايا حيت هذا الامر هذا كما قلت لكم باقي ما درتوش معكم في لا كلاس خاصو كا براتيك خاصو الشرح في الكور الوغ ما غاديش نديرو دونك غنديرو غير عادي كانفورماتيك عادي تشرا في شهر في 2015 5 2015 وصافي وغادي amorti sur 5 ans c'est bon amorti sur 5 ans amorti sur 4 ans نديرو 4 ans داكور باش يجينا لو طو ساهل وحتى شنو سميتو لا دوطاسيون تجينا ساهل الوغ نديرو دونك هي 30,000 fois 25 donc 4 ans c'est-à-dire le taux هو 25 ياك fois شحال نديرو هنايا 4 ans. لا ولكن هنا 12 très bien علاش ني توتالمون امورتي ني اكي او كور دو ليكزيرسيس حيت- دونك غندير 12 وي. صافي ما بقاش غادي نحمق راسي ماشي توتالمون امورتي في هذاك ليكزيرسيس وماشي ما تشراش في وسط هذاك العام دونك غندير 12 لا ما نبقى عاد تعطينا 7500. ما فهمتش درنا 12 ها الله يا ربي ضربتي كلشي في الزيرو بقات دقيقه وغادي يطفى انا نعاود نصيفط لكم دابا عاوتاني الله يخليكم نعاود نصيفط كاف ماشي امورتي وماشي au cours de l'exercice. الوغ غادي نعاود نصيفط لكم شنو سميتو